L'équipe، قررت نتوب لاني في الطريق الغلط. على بالي بلي زطلت وعلى بالي بلي سكرت، تبليت النساء، تبلاوني النساء، بصح ان الله غفور رحيم. حبيت نرجع لربي. والله بعد ما يخرجوني خاوتي راح نرجع للصلاة، نولي نصلي في الجامع، نولي اصبر اصبر فيه. ياك هذا وين دخلت انا الحبس. OK، دي صوالحك، خرج قود، OK. الحمد لله l'équipe، خرجت من الحبس وراح نروح للدار دركي. من اليوم ما كانش سرقه، ما كانش. بنجري يا جماعه، والله ما لقيت طاكسي توصلني للدار. راني وصلت l'équipe. المهم يا جماعه، راني لبست survêtement، قلت نروح ندير sport وفي نفس الوقت نروح نصلي الفجر في الجامع. بسم الله، توكلنا على الله. تجد بال ex تاعي يا جماعه، كانت خدامه على روحها، ربي يعاونها. و l'histoire تاعي ancienne، شطاحه في الملاهي. فك، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. راني وصلت للجامع، دوك نروح نتوضا. اصبروا دوك.